كاين بزاف ديال الناس كيعانيو من الحشمه الزايده وكيحسوا بالرعب الا لقاو راسهم وسط الناس. يمكن تكون كتحس بالخوف بلا سبب، كتعرق، كتحشم تهضر، وكتحس براسك غريب وسط الجماعه. هذا هو الرهاب الاجتماعي. الرهاب الاجتماعي هو خوف زايد وغير منطقي، بحال الا كاين شي خطر كبير ولكن في الواقع ما كاين والو. دماغك كيبالغ في الامور وكيخليك تحس بعدم الامان. علاش كتحشم قدام الناس؟ كتخاف من الحكم ديالهم عليك، كتشك في راسك وكتقول واش غادي يضحكوا عليا، كتفكر بزاف قبل ما تهضر واخا يكون الموضوع عادي. يمكن عندك تجارب سابقه وزادت الحشمه عندك بحال شي موقف محرج. كيفاش تقدر تواجه هذا المشكل؟ اول حاجه خاصك تعرف باللي الناس ما مركزينش معاك قد ما كتحس، كاع الناس مشغولين براسهم. يعني حاجه، تدرب على التواصل، ماشي ضروري تبدا بالزحام. جرب تهضر مع شخص او جوج بشويه بشويه غادي تولي مرتاح. ثالث حاجه، خرج من منطقه الراحه، حاول دير انشطه كتفرض عليك التواصل بحال الرياضه الجماعيه او النقاشات. رابع حاجه، ركز على تطوير راسك، حسن من مهاراتك، حسن من المظهر ديالك باش تولي واثق من راسك بلا ما تحتاج لرأي الناس. في الاخير، الرهاب الاجتماعي ماشي حكم نهائي عليك، تقدر تخرج منه وتولي مرتاح وسط الناس، غير خاصك تبدا بشويه بشويه. الا عجبتك هذه الحلقه ما تبخلش علينا بلايك وكومونتير، وخليك ديما قوي.